الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم والله يعلم ما تصنعون.
الحمد لله نحمده ونعبده ونشكره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له سبيلا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما وعلى عباد الله الصالحين خصوصا على أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى سائر الصحابة أجمعين وعلى بنات النبي صلى الله عليه وسلم زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة رضوان الله تعالى عنهم أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين اللهم من أرادنا وأراد ديننا وديارنا ومدارسنا ودراستنا سوءا فاشغله بنفسي اللهم من أرادنا سوءا فاشغله بنفسي اللهم من أرادنا سوءا فاشغله بنفسي وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه جميعا قال النبي صلى الله عليه وسلم الله في أصحابي لا تتخذهم من بعد غرضا فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي يبغضهم وخير القرون قرن محمد عليه الصلاة والسلام وخير الأصحاب أصحاب محمد عليه الصلاة والسلام وخير الملل ملة إبراهيم عليه الصلاة والسلام تعادلوا عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم والجليل يذكركم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأتم وأعظم وأكبر والله يعلم ما تصنعون.